حكاية قديس وشهيد قصتنا قصة القديسة إيلاريا ابنة الملك زينون. كان الملك عنده بنتين، واحدة اسمها إيلاريا والتانية سوبستا. وكانت إيلاريا من صغرها مواظبة على الصلاة والصوم والقرب جدا من ربنا، ولما كان عمرها 18 سنة قررت إن هي تترهبن. لكن لما طلبت من الملك إن هي تروح الدير وتترهبن رفض الملك وقال لها عيشي حياة الرهبنة براحتك في القصر، لكن الدير هيبقى صعب عليكي، ورفض يخليها تروح الدير وتترهبن. لبست لبس راجل وطلعت إلى دير الأنبا مكاريوس واترهبنت على يد الأنبا بموع على إن هي ولد، واترهبنت باسم إيلاري. لكن كانت متضايقة إنه هي مش قايلة له الصراحة للأنبا بموع. في مرة طلبت من الأنبا بموع إنه هي تعترف له، وهي وبتعترف قالت له كل حاجة بصراحة، بس طلبت منه إن ما يسيبهاش تمشي من الدير. فقال لها خلاص يا بنتي، بس في قلاية خارج الدير شوية عيشي فيها وقعدي كملي حياة الرهبنة فيها. وعاشت في القلاية دي وكانت مواظبة على الصلاة والصوم والقرب جدا من ربنا. وفي وقت عرفت إن أختها سوبستا تعبانة قوي، وكل ما بيجيبوا لها أطباء ما بتخفش، بعتوا سوبستا للأنبا بموع علشان يصلي لها. فالأنبا بموع طلب من القديس إيلاري اللي هي إيلاريا إن هي تاخدها في القلاية عندها وتصلي لها، بس كان بيتكلم برضو على إني راهب واسمه إيلاري. ودخلتها القلاية عندها وفضلت تصلي لها طول النهار. ولما جه الليل قالوا خلاص تبيت في قلاية الراهب إيلاري، وبيتت على إن هو راجل. ولما كانت بتصلي لها طول الليل برضو راحت لما لقيتها إن هي خفت والروح الشريرة طلعت من عليها، فرحت إيلاريا جدا فحضنت أختها سوبستا. سوبستا لما رجعت للملك قالت له إن الراهب إيلاري لما أنا خفيت حضني، فاتضايق جدا إنه إزاي يحصل مع بنت الملك حاجة زي كده في الدير، وبعت وجابه. ولما جابه اضطرت تعترف لأبوها بكل حاجة وتعرفه إنه هي إيلاريا بنته مش إيلاري، بس طلبت منه إن برضو يسيبها ترجع الدير تاني. وبعدها قعدت معاه فترة، وبعد كده سابها ترجع الدير تاني وعاشت في الدير وكملت حياتها في الدير، واستشهدت يوم 21 طوبة كانت سنة 513. وبركة القديسة تكون معنا، وربنا المجد الدائم إلى الأبد آمين.